بموت في عصبيتك، بدوب في قوتك، بتمرمر. بعرف بعرف كل هيدا بيبي، بدي احكي معك بموضوع. مرهم حياتي، اؤمريني انا خدامك. بس قبل معلش، عايز اوريكي حاجه لزوزه، خلبوزه يا رب تعجبك. واشوف ابتسامتك اللي بتنور كل حاجه جميله حوالينا، بجد الله اكبر عليكي وعليها. اوكي فرجينا. حفايجيكي. ميرسي. كل عيد حب وانتي طيوبه. ايه رايك في الكليبايه دي؟ لزوزه؟ لزوزه كتير حبيتها. من بكره؟ لا بكره ايه، من النهارده انا هغرق بيها النت كلها. بحيه الله لو عملت هيك بقوصة. بيبي هيك شي بيناتنا يعني، ما بدي حدا يشوفه. احلى ما هيك. بس بجد يا حبيبتي، انا نفسي ان العالم كله والكافيه ده كمان يعرف اني بحبك. مجنون موت، ها؟ متمرد ومطرقع طائعه. زوما فينا نحكي بعقل شي خمس دقايق يعني؟ 10 20 دقيقة 40. اوكي الموضوع يلي بدي احكي معك فيه هو قادر وتعمل وتنسى. شو بك حبيبي؟ شيكي بوبو. مين اللي عم يحكيك؟ الولا دي بتقطعني من جوا. فيك تغيرها يعني؟ أنا أضعف من إني أغيرها. سوما سكر الموبايل واسمعني، الموضوع اللي بدي أحكي معك فيه هو معلش حاجة أخيرة. خلص أمي. إيه رأيك ها أخدك من إيديكي دولة ونطلع زي المجانين نتجوز في السخنة؟ اللي يخلينا نستنى للسنة الجاية. أنت متخيلة الجنان؟ يوم جوازنا هو يوم عيد الحب، هيبقى يوم عسول وذكرى قمرة طول العمر. بجد الله أكبر علينا، ربنا يحوصنا لبعض. ايه هاي اكزاكتلي اللي كان بدي احكي معك فيه، الجواز. انا ما بقدر اتخيل حياتي معك بعد الجواز. ليه؟ دي هتبقى حياة شباطة. هتخرجي بالليل براحتك مع اصحابك، هترجعي في الساعة هتلاقيني من المغربية تحت البطانية بدفيلك السرير يعني، وأول ما تيجي جنبي ها؟ هطلع أجري واسيبك لوحدك تنامي في الدفا كله، واقعد اسهر طول الليل اتفرج على جمالك. بدك تجنني يعني؟ هي هو الجواز؟ انام لو